رحلتي ليه الخطاوي تقيلة، نحلم كتير لكن بقدرة قليلة، نمشي في طريقنا لأجل صورة جميلة، فنلاقي روحنا أسرى للبرواز، نبعد مسافة ثم نجري مسافة، ونتوه في ألف وطن وألف خلافة، يا رحلتي خطوينا ليه خوافة، والحل أصبح يشبه الألغاز. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سنة 2008 تقريبا اتعزمت في بيت أحد الأغنياء في كومباوند في القاهرة الجديدة، شهير بأنه كومباوند الأغنياء يعني جدا، وكان بالفعل في ناس كتير من علية القوم ومعاهم زوجاتهم وأطفالهم. بس الملحوظة اللي لاحظتها هو إن في أجانب كتير في العزومة، وكان معظمهم آسيويين، مش فاهم ليه. فميلت كده على قاعد جنبي وسألته هو صاحب البيت بيشتغل في سفارة كوريا ولا حاجة؟ قال لي لا، دول مش معازيم. قلت له امال دول جايين ليه؟ قال لي دول بيشتغلوا مربيات للاطفال بتوع المعازيم. وراح نده على ابنه الصغير، علي تعالى سلم على عمه. فجي ولد صغير 6-7 سنين كده، جميل، لابس حلو قوي، وفي ايده ايباد، ووراه واحده من المربيات الاسيويات دول. سلمت على الولد وبوسته، قال لي لازم تشوف اخته الصغيره كمان. ده نورهان تعالي. جت بنوته جميله سنها ما يزيدش عن 4-5 سنين، ومعاها ايباد تاني ومربيه اسيويه تانيه. قلت له انت ما شاء الله عليك، يعني عندك طفلين بس؟ انا طبعا مش قادر اسال عن عدد المربيات، فبسال عن عدد الاطفال عشان اعرف عدد المربيات. قال طفلين، وكل طفل له المربيه الفلبينيه بتاعته. انا عندي لو طفل وقع حاجه في الارض مش بيوطي يجيبها، في واحده بتشتغل تجيب اللي وقع منه. قلت له يا سلام على التربيه. قال لي طبعا تربيه الاطفال هي اهم حاجه، دول مستقبل البلد. قلت له تصدق انا كده طمنت جدا على مستقبل البلد، واضح انك مهتم بتربيه الاطفال جدا. يا ترى بتقرا في التربيه؟ قال لي طبعا طبعا. قلت له بتقرا لمين؟ لا انا مش فاكر اسماء، يعني اصل الاسماء بتروح مني. قلت له طيب انا انصحك بقراءه كتاب هكذا ربانا جدي علي الطنطاوي، للكاتبه عبده العظم حفيده الشيخ علي الطنطاوي. طبعا من يقرا هذا الكتاب سيدرك اننا محتاجين نربي الاباء والامهات اولا قبل تربيه الاولاد، لانهم للاسف عامل اساسي من عوامل الافساد. يعني الولد لو يتيم الاب والام في احتمال يطلع متربي اكتر. المهم الشيخ علي الطنطاوي، طبعا احنا الناس اللي ما تعرفوش لازم تعرف ان هو عالم عظيم من علماء الشام رحمه الله عليه، وكان يلقب بأديب العلماء وعالم الأدباء. لطشت كتاب حفيدته عبد العظم من بيت أخويا الدكتور طارق أبو غزالة اللي حكيت لكم عليه قبل كده لما كنت في أمريكا، وقرأت الكتاب ده وترك فيا أثر كبير جدا. فهمت كيف تكون التربية الإيجابية بدون تلقين، بدون عقاب، بدون مكافآت، بدون إغراءات، بالقدوة وبالطرق العملية. تقول الكاتبة إن جدها الشيخ علي الطنطاوي كان يجمع أحفاده الصغار ويجلسهم في دائرة، ويقعد معاهم في الدائرة دي، ويأتي بقلم وورقة ويقول لهم يلا يا أولاد قولوا لجده عيوبه إيه، يلا كل واحد يقول عيب، ويجلس جلسة الاستعداد للكتابة كده. فهم يستغربوا، فيقول لهم إيه في إيه؟ هو مفيش حاجة بتضايقكم في جده خالص؟ جده مفيش فيه عيوب؟ قولوا لي عيوبي عشان احسنها واصلحها. امال ازاي هعرف عيوبي غير لو انتوا قلتوا لي على عيوبي؟ فيبداوا يقولوا له كل واحد يقول له عيب من عيوبه، هو يبتسم ويكتب، يبتسم ويتقبل ويكتب. قالت فلما كبرنا جميعا اصبحنا من الذين لا يضايقهم النقد، بل يبحثون عن النقد عشان يجدوا عيوبهم ويحسنوا من انفسهم. ما كانش ممكن يتربى الاطفال كده على هذا الطبع الا ان مربيهم متخلق بهذا الطبع، بهذا الخلق. يقول النبي صلى الله عليه وسلم المؤمن مرآة أخيه. يعني ايه المؤمن مراية لأخوه؟ هو انت بتشوف ايه في المراية؟ بعضكم بيقول بشوف نفسي. لا يا حبيبي، انت مش بتشوف نفسك،
لو عايز تشوف نفسك طلع صورة لنفسك من المحفظة أو على الموبايل واتفرج عليها. أنت بتنظر في المراية كي ترى عيوبك، وبعدين تبدأ تحسن عيوبك، تصلح العيوب اللي قابلة للإصلاح. الشعر ده محتاج يتصلح، الرئة محتاجة تتعدل، حتى تبقى العيوب الغير قابلة للإصلاح، فتترك المراية وتذهب. المؤمن مرآة أخيه، يعني ينصح أخيه، يدل على عيوبه وعلى مزاياه أيضا. ما أنت في المراية بتشوف مزاياك برضو. لولا أن الشيخ متربي على هذا الخلق ما كان يمكن أن ينقله لأولاده وأحفاده، لأن فاقد الشيء لا يعطيه. من التدريبات أيضا اللي ذكرتها الكاتبة في كتابها ده هي أنه كان الشيخ علي الطنطاوي بيجيب مثلا قطعة شوكولاتة كبيرة ثم يقطعها إلى قطع صغيرة متساوية، مربعات كده، وكلها قد بعض، فيجعلها واحدة منهم، يعني يجي على قطعة واحدة يجعلها أكبر بطريقة واضحة جدا من باقي القطع، قدهم الضعف مثلا. ثم يبدأ يقدم شوكولاتة لأحفاده، يلا يا أولاد كل واحد يأخذ قطعة شوكولاتة واحدة. فلو واحد بيهم إيده اتمدت للقطعة الكبيرة ينظر له في عينه نظرة لوم وعتاب، وكأنه بيقول له أنت فعلا هتاخد القطعة الكبيرة لنفسك؟ فالطفل يتركها وياخد قطعة عادية. كده علمهم خلق إسلامي، وهو ألا يكون المرء متميزا على أقرانه. أنا فاكر لما رحت الحج في إحدى السنوات وكانت الإقامة في منى في خيام شاقة جدا والأرض ناشفة جدا، كنا حوالي 8 أفراد في الخيمة كلهم شيوخ وأنا الشاب الوحيد. ثم واحد عدى علينا في الخيمة وأعطانا مرتبة سفنج زيادة مش محتاجينها في الخيمة اللي جنبينا، فوضعوا المرتبة دي على الأرض وكلهم نايمين على الأرض الناشفة. فسألتهم هو ليه ما حدش راضي يستعملها مع انهم كبار سن؟ فالشيخ اللي معانا قال لي لأنه لا يصح أن يتميز المرء على أقرانه، لما يكون في 8 مراتب هنبقى نستعملهم. كلام مذهل الحقيقة، والشيطان بيفضل يلعب في دماغ الإنسان ويقول له مش خسارة. أو والله الشيطان كان يقول لي يا عم خسارة ما حدش مستخدمها، طب نام انت عليها، يعني كده في مرتبة ما حدش مستفيد منها. المهم دي أخلاق إسلامية، وربنا سبحانه وتعالى يعني قال للرسول صلى الله عليه وسلم وإنك لعلى خلق عظيم. والرسول صلى الله عليه وسلم وصف نفسه إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. الأخلاق دي يجب أنها تنتقل من جيل إلى جيل. نرجع تاني لكتاب الشيخ علي الطنطاوي. الكاتبة تكلمت عن حاجة اسمها القطعة المقدسة، وهي قطعة أخيرة دايما من أي شيء، آخر برتقالة، آخر تفاحة، آخر موزة، آخر قطعة شوكولاتة. القطعة الأخيرة دي كان الأطفال يطلقوا عليها القطعة المقدسة لأنها تبقى إلى ما لا نهاية، لا أحد يمد يده إليها، لأنه يفكر ربما أخي أو أختي يريد هذه القطعة فيؤثر على نفسه. طبعا لما يبقى فيه موز تاني يجي القطعة دي هتتاكل، أو برتقان تاني يجي القطعة دي هتتاكل، لكن طول ما هي وحيدة تترك وكل واحد يؤثر بها الآخرين على نفسه. خدوا بالكم الأخلاق دي بتنتهي الآن من العالم. اللي بيتخلق بالأخلاق دي النهاردة بيتقال عليه متخلف وغريب، ولكن طوبى للغرباء. الآن الأنانية هي التي تعلم للأطفال وليس الإيثار. الآن حب الذات هو الذي يعلم للأطفال وليس إنكار الذات. هذه القيم يجب أن نحافظ عليها وبأي ثمن. اقضوا وقت مع أولادكم يوميا اسمه الكواليتي تايم أو الوقت الثمين. ده وقت بنلعب فيه فقط، نتكلم فيه مع بعض بأريحية وبدون لوم ولا توبيخ ولا وعظ. انسى ان انت الأب وانسى ان انت الأم في الوقت ده. ده وقت كواليتي تايم للعب فقط، مفيش فروق بيننا خالص. الوقت ده طبعا الموبايلات كلها توضع في غرفة أخرى، تجلسوا والتلفزيون يغلق وتبدأوا تلعبوا مع بعض. ممكن لو هو البرنامج بتاع الكواليتي تايم ان احنا هنتفرج على فيلم مع بعض، يكون فيلم محترم نتفرج عليه مع بعض، لكن يكون ده البرنامج، ما يكونش حد متروك لوحده. الهدف من الوقت ده هو إقامة علاقة صداقة مع أطفالكم. النبي عليه الصلاة والسلام كان بينزل على ركبتيه
ويركب أحفاده على ظهره الشريف ويجري بيهم في البيت على ركبه ويقول لهم نعم الجمل جملكما. استمتعوا يا جماعة بحياتكم مع الأولاد وتعلموا حاجة في كل مرة من غير خطابة ووعظ. أهم حاجة ما تخليش الطفل يشعر إنه في مدرسة وإنك بدأت توعظ. ربوا ولادكم على الشجاعة، ربوا ولادكم على قولة الحق، ربوا ولادكم على نصرة المظلوم، ربوهم على تذوق الجمال، ربوهم على حب الله وحب رسوله عليه الصلاة والسلام. من 3 شهور أخويا وزوجته وأولاده جم قضوا معايا 10 أيام في لندن، شفتهمش من زمان وكانت أيام جميلة جدا. بس في يوم البنت الصغيرة لنا دخلت على أمها وأبوها بتبكي وتقول فؤاد خبطني في راسي. فندهنا على أخوها، تعالى يا فؤاد في إيه؟ قال غصب عني ما كنتش أقصد، خبطتها في راسها من غير ما أقصد. فأنا لقيتها فرصة نعلمهم درس. قلت لهم بصوا بقى، احنا مسلمين هنطبق الشريعة. اللي تسبب في ألم لإنسان آخر بيصبح من حق المصاب إنه يقتص القصاص. أنت دلوقتي يا فؤاد هتميل راسك وتمكن أختك من إنها تضربك في راسك زي ما أنت ضربتها حتى لو غصب عنك. وأنت يا لنا قدامك اختيارين، الأول إنك تضربيه في نفس المكان وبنفس القوة أو أقل شوية لكن مش بقوة أكتر عشان ما تبقيش خدتي أكتر من حقك فربنا حاسبك على كده. الاختيار التاني هو إنك تسامحيه وتاخدي ثواب كبير من ربنا ويدخلك الجنة. فالولد ميل راسه لأخته عشان تضربه، هي رفعت ايدها وبعدين قالت لا هسامحه. احنا كده علمنا أولادنا إن في حاجة اسمها شرع ربنا لازم نحترمه ونلجأ له علشان نحل بيه مشاكلنا. علمناهم كمان قيمة التسامح. ربوا ولادكم على القيم دي، وبعد ما تربوهم اتركوهم في خضم الحياة ولا تخافوا عليهم بعد كده. استخدموا دايما المواقف العملية بدل الخطب والوعظ، لأن الموقف العملي هو اللي بيعلم. تمام؟ والسلام عليكم ورحمة الله، واشوفكم بكرة في ذكرى جديدة وعبرة جديدة. ما تنسوش تعملوا لايك وشير للفيديو لو انتم بتتفرجوا على الانترنت، وتشتركوا في القناة بالضغط على زر سبسكرايب. السلام عليكم. خدنا سكك كتيرة فنمشي مع الدروب، وأحلامنا الكبيرة تتوه وسط الهروب. بنزرع في المعاني ونمسك في الأماني، تلاقي إن الأغاني بتيجي من النور. أنا خايف يا